ستمطر بإذن الله عشية اليوم أمطار معتدلة في مراكش، في تنسيفت، شيادمة والسهول الوسطى وجنوب منطقة الشرق، على أن تمتد هذه الأمطار وقد تكون رعدية بإذن الله بدءا من مساء اليوم. قد تمتد هذه الأمطار الرعدية إلى منطقة رحامنة وشرق سوس. وينضم إلينا في بلاتو الظهيرة زميل أحمد حسني عن قسم أحوال الطقس. أهلا بك أحمد. إذن ستمطر إن شاء الله عشية اليوم في بعض المناطق وتساقطات ثلجية متوقعة أيضا. ما هي المناطق المشمولة بالأمطار والتساقطات الثلجية؟ سنة زوال اليوم بلغت التساقطات المطرية 13 ملم بالحسيمة كأعلى مقياس. الأمطار ستهم إذن العديد من المناطق خاصة الوسطى والقريبة من الأطلسين الكبير والصغير، وستكون التساقطات المطرية معتدلة وأحيانا رعدية بالشيادمة وبتنسيفت، وتساقطات ثلجية متضاربة فوق قمم الأطلس الكبير. التساقطات مع مرور الوقت ستزحف نحو مناطق أخرى على رأسها الجنوب الشرقي وجنوب سوس. أما غدا خلال الصباح فستنحصر الأمطار بالجنوب الشرقي للبلاد بمنطقة الشرق وفوق الأطلس، وستكون بكميات ضعيفة غرب الواجهة المتوسطية، فيما ستستمر التساقطات الثلجية بقمم الأطلسين الكبير والمتوسط، كذلك بجنوب منطقة الشرق وبالسفوح الجنوبية الشرقية، وستستقر الأجواء بعد ذلك تدريجيا خلال الأيام المقبلة. سناء، الله يرحمنا أحمد حسني، لم تمطر تقريبا منذ شهر، وهذا ما يفسر ضعف الموارد المائية في وضعف التساقطات المطرية خلال هذه السنة. سناء، إذا عدنا إلى كرونولوجيا التساقطات وإذا أخذنا الفترة التي نعيشها والتي تعتبر من أهم فترات فصل الشتاء، وهي فترة أيضا في ثقافتنا الشعبية يطلق عليها بالليالي، ونحن في آخر أيامها الأربعين، والتي من المتوقع أن تنتهي يوم 2 من فبراير. بالعودة إلى ثاني أيام الليالي يوم 26 من دجنبر المنصرم، أعلى المقاييس لم تتجاوز 16 ملم بمدينة الرباط، فيما توزعت بباقي المدن 13 ملم بخريبكا وإفران وطنجة و10 ملم بأكادير إنزكان. ويوم 27 من نفس الشهر كانت ضعيفة وبلغت فقط 4 ملم كأعلى مقياس وسجلت بطنجة، ثم غابت وعادت يوم 4 من يناير وسجلت 4 ملم وكانت بمدينة فاس وإفران، ومليمترين فقط بنواصر والدار البيضاء. 6 من يناير بلغت 7 ملم بالرباط سلا، و6 بتطوان، 5 ملم بسيدي سليمان وجدة وطنجة. ومنذ حوالي 10 أيام أي 14 من يناير لم تتجاوز المليمترين بالداخلة، وكانت بأقل من مليمتر بكل من بن سليمان، تطمليل، العيون، القنيطرة، الرباط سلا وتطوان. إذا سناء، كل المؤشرات هي واضحة وعنوانها البارز شح الأمطار ببلادنا في فترة نحن في أمس الحاجة إلى الغيث. سناء، والله يرحمنا أحمد حسني، شكرا أمين لك. يا رب. اللهم امين. شكرا لك احمد حسني على كل هذه الايضاحات. وضعف الموارد المائيه يفسر الخصاص الكبير في مخزون الماء باحواض ملويه ام الربيع وتنسيفت. اليوم نسبة ملء السدود لا تتعدى 11%، وبرنامج استعجالي لتأمين التزود بالماء الصالح للشرب بهذه الأحواض رصدت له الوزارة الوصية غلافا ماليا يصل إلى 2.42 مليون درهم. في موضوع آخر، وكما أسلفت ذكرى في العناوين للتخفيف من الضغط المروري على مستوى الشارع محمد السادس بالدار البيضاء، قنطرة طور البناء على مستوى هذا الشارع، والأشغال من المرجع أن تنتهي هذا الصيف. حسن الحمادي، يوسف الغاسي. عمال الشركة يكثفون جهودهم لإرساء دعائم القنطرة من الخرسانة المسلحة. هذا ما تعاينه وأنت تلج ورش بناء القنطرة. يأتي هذا التسريع في الإنجاز لفك مشكلة الاكتظاظ في المنطقة الواقعة بين عمالتي عين الشق وبن مسيك. تعتبر أطول قنطرة من نوعها في المجال الحضاري على صعيد المغرب، وغتمكن من تسهيل السير في هذا المقطع، باعتبار أنها غتمكننا من تجاوز 4 تقاطعات لهذا الشارع
اللي هي التقاطع ديالو مع شارع القدس، الشارع الحارثي، شارع أمكالة وشارع الداخلة. كيبلغ طول القنطرة 620 متر وطول المنشأة الفنية ككل 1000 متر. شارع محمد السادس الذي يتقاطع مع عدة محاور ومفترقات للطرق يشكل أحد المداخل الرئيسية لمدينة الدار البيضاء. أما الصفقة العمومية فقد فازت بها إحدى الشركات المغربية. هو مشروع جد ضخم ومشروع بتقنيات عالية في البناء. فخورون كشركة مغربية 100% مغربية وفريق 100% شاب، لأننا سنأخذ هذا التحدي إن شاء الله لإنجاز هذه القنطرة بمعايير تقنية دولية وبشكل معماري متميز إن شاء الله. هكذا ستبدو قنطرة محمد السادس بعد انقضاء المدة المحددة لإنجاز المشروع والمتمثلة في سنة من الأشغال، إذ ستحد من الطوابير الطويلة للسيارات خاصة في فترة الذروة، فهي منطقة تعرف عدة أنشطة تجارية وتواجد محطات لسيارات الأجرة. فرصكم المشروع اللي كاين؟ فرصنا كيفاش؟ هذا مشروع ديال قنطرة. قنطرة جديدة غتكون هنا في طريق مدينة، غتحيد واحد لومبوتياج اللي تيكون هنا في الشارع. وفي نظركم غتحل المشكل؟ بزاف كاع، ماشي غير شوية، بزاف. الناس اللي كيستعملوا الترونسبور ولاو كيعانيو بزاف. في هذا الملتقى بالتأكيد سي نورمال غيتحل المشكل ديال الازدحام، حيت الحمد لله بهذه القنطرة هذه بهذا المشروع هذا غادي يرجع بالربح الكبير على جميع السائقين، سواء الشاحنات سواء الطاكسيات سواء الكيران سواء مستقبلا ان شاء الله غادي يكون تطور بزاف في مدينه الدار البيضاء. مي غير هو حاليا كاينه المعاناه كثيره، خاص الناس ديال الشركه يحاولوا يتساعدوا معنا ويديروا لنا حلول. سيكلف المشروع أكثر من 170 مليون درهم، يندرج إحداثه في إطار برنامج تنمية مدينة الدار البيضاء الكبرى في شقه المتعلق بتطوير منظومة النقل والتنقل. وحسب شركة الدار البيضاء للنقل فإنه من المقرر تشغيل القنطرة في صيف هذه السنة. ارتفع عدد الإصابات فيروس كورونا إلى حدود الساعة 4 من بعد زوال اليوم الثلاثاء 25 يناير 2022 إلى 1,107,525 حالة، حيث أفادت المعطيات الرسمية لوزارة الصحة عن تسجيل زيادة ب 6,362 إصابة جديدة، ليرتفع إجمالي الإصابات التي تم تسجيلها إلى 1,107,525 حالة مؤكدة. وبلغ عدد الوفيات 15,201 بزيادة ب 34 وفاة، والمتعافون 1,033,693 حالة.